السلام عليكم ليكيب، صباح الخير. مرحبا بكم في votre première séance chez Melia School في la formation développement web. ان شاء الله ensemble راح نتعلموا بزاف لي تكنولوجي. شاك واحد ماذا بيا اللي يدخل بور ان اوبجيكتيف كي تخلص لا فورماسيون يكون حق لوبجيكتيف تاعو، مام ابري لا فورماسيون اللي عنده دي ديفيكولتي ولا مرحبا به، نعاونو نسويفيوه ونفي نوتر ميو باش شاك واحد يلحق لوبجيكتيف. Alors d'abord je me présente, moi c'est Larabi Nsardin, plus de 4 ans d'expérience dans le développement web, entre freelance et dans un poste full-time. Actuellement j'occupe le poste de CTO chez Andromeda Innov, en même temps je travaille en freelance. Donc كما عرفت بروحي ماذا بيا ليكيب كاع نتعرفوا عليها باش نكونوا كوم اون فامي durant toute la formation. تفضل مسيو. Je me présente, je suis mentionné de faire. في la formation هذه تعاوني نتعلم الكودينغ تاع جافا سكريبت سبيسيالمون بور نتعلم بها ونمشي نكري دي زيكسبرسيون تاع موشن ديزاين. دونك كما قال توفيق سي موشن ديزاينر، جا هنا بور لوبجيكتيف يتعلم جافا سكريبت باش يولي يخدم بهم لي زيكسبرسيون في افتر ايفاكت. الناس اللي جات هنا جديده وما على بالهاش سي كوا لي زيكسبرسيون سي كوا افتر ايفاكت تو اونتر بارونتيز. افتر ايفاكت نقدروا نوتيليزيو فيه دو كود جافا سكريبت باش ناميليوريو لي زانيماسيون اللي نخدموهم اي تو. دونك سي سا لوبجيكتيف تاع توفيق. زيد سويفون مسيو. شنواني عليس ديفلوبر موبيل. Mon objectif il y a les développeurs full stack. Toute la formation à l'école باش نزيد développement web. نقدر نكون développeur full stack. الله يبارك. دونك يعني سي ان ديفلوبر موبيل جا بور لوبجيكتيف يزيد يتعلم ديفلوبمون ويب باش يكون ان ديفلوبر فول ستاك ويميتريزي موبيل ويب. موبيل ويب سي ان تري بون بروفيل. دونك مام لي جون اللي راهم هنا نكونسييكم كي تكملوا الويب زيدوا تعلموا موبيل. كي يكون عندكم بروفيل ويب موبيل بروجي اللي يجيك تخدموا تري زاليز. زيد سويفون. بالنسبه للسوقيه فماسيا كيفاش نتعلم ديفلوبمون ويب عندي شغل الوقت كيف ندير دي بروجي. دونك الله يبارك. دونك بنسالم سميه كما قالت ستي فارماسيان وراهي هنا في ان دومين تكنيك. قالت لك حبيت ندخل في لو موند تاع لو فريلانس. دونك جو تو افي داكور معاك. انا بور موا لازم شاك بنادم شاك اتريما يتعلم ديفلوبمون باسكو علاش رايحه تعاونو ديجا في لا مانيير كيفاش يخدم في حياته ديجا رايحه تعاونو اون بليس دو سا سي ان ريفوني اون بليس. و اشاك فوا نميتريزيو عفايس اشاك فوا يكونوا عندنا دي سورس دارجون كتر. فوالا صح. دوكا اسك واحد فيكم عنده اون ايدي واش راح يتعلم في لا فورماسيون؟ دوك جيتو انسكريتو هنا كل واحد قالنا لوبجيكتيف تاعو. ماذا بينا كي تخلص فورماسيون كل واحد يلحق لوبجيكتيف. توفيق ان شاء الله راح يولي يخدم لي زيكسبرسيون كيما راح بون بور افتر ايفاكت. يعني صح يولي ان ديفلوبر فول ستاك سينيور ويب موبيل. سميه رايحه تكون تخدم فريلانس اون باراليل افيك لا فارماسي تاعها. اون بليس دو سا فاش حتعاونك ديفلوبمون اذا عندك باغ اكزومبل عفايس لا فارماسي ولا حابه ديفلوبيهم اون يوتيليزون لي تكنولوجي ويب. دونك هذه الحاجه رايحه تعاونك بزاف. فوالا قلنا دوك نتوما جيتو هنا اسك على بالكم واش راح تتعلم في لا فورماسيون ولا عندكم اون ايدي؟ spécialement pour JavaScript. Spécialement pour JavaScript. C'est quoi JavaScript بالنسبة لك؟ langage تاع coding. C'est un langage تاع coding ولا تاع programmation. tout à fait. دوك نزيدو نافونسيو شوية نشوفو exactement JavaScript هذا وشنو واش يدير اكسيتيرا. alors اليوم نبداو نديماريو لو نيفو 1. دونك كي نقولو نيفو 1 معناتها تو سكي فرونت اند. دونك كي نقولو فرونت اند سي دي لونغاج دو بروغراماسيون. دونك حنا رانا نطق كلمه هنايا قلت لونغاج دو بروغراماسيون. بور فو لا بروغراماسيون هادي سي كوا؟ والناس اللي ما عندهاش اون ايدي وشنو هادي لا بروغراماسيون؟ une manière de communication users مع البيسي. راه قريب. دونك سيد احمد يشوف فيها بلي سي اون مانيير باش ان يوتيليزاتور يكومونيكي مع البيسي. طري بيان. زيد دي كوموند يبعثهم اليوتيليزاتور للبيسي باش
باش يديروا منه يدير فيها يدير دونك سي دي كوموند كيما قال توفيق نبعثوهم للبيسي باش يدوموندي منه يدير دي تريك اكسيتيرا. الوغ واحد اللي يحب يتعلم لا بروغراماسيون سي تري امبورطون. الحاجه الاولى يكون باسيوني، لازم تكون حاب واش راك دير. ستادير كي تكون تبروغرامي شغل اون كالك سورت لازم تكون امورو واش راك دير، تخدمو سيريوزمون باش تقدر تريسي فيه. Alors, bon, après je vous enverrai les documents, نبعثلكم les cours et tout, اللي فيهم la définition académique اللي تلقاوها في ويكيبيديا et tout. هذيك سني با l'objectif de la formation، هذيك سهلة. نقول لك la programmation هاي واش فيها. Mais comme étant passionné, personnellement la programmation كيفاش نشوفها بلي راني نكومونيكي مع البيسي، راني نهضر معاه، راني نحكي معاه وهو يريبوندي لي. Par exemple كي نشوفوا الميسيو هنايا، le monsieur il a demandé à l'ordinateur ou يهضر معاه قال له afficher لي telle image une image وفوقها un texte. le PC واش دار؟ ريبوند له afficher l'image وفوقها le texte. donc كي تكون تحب لا بروغراماسيون فريمون راح تشوف روحك بلي راح تهضر مع البيسي، تقول له دير هذه نديرها. باش تهضر مع البيسي واش لازم؟ لونغاج لازم لونغاج. دوك واحد لو ساكن في الجيري وراح لاشين ولا راح لي ستازوني باش يقدر يكومونيكي مع الناس اللي راهم تم لازم يفهم لا لونغ تاعو ولا يدي معاه اون بيرسون كي ترادوي لا لونغ هذيك كاع ترادوي. دوك لا بروغراماسيون حنا شفناها هكذا، مي ريالمون واش راهو يصرى لداخل سي اوتر. اسك على بالكم شنو هو لو لونغاج اللي يفهمو البيسي لو سول لونغاج؟ طري بيان. دونك كاين كالكوزان اللي قال لك لو بينار. لو بينار هذا سي كوا؟ عندك 1 0 1 0. دوك شنو هادو 1 0 1 او رياليتي لورديناتور سي دي كومبوزونت الكترونيك. واش معناتها دي كومبوزونت الكترونيك؟ لو كورون الكتريك جاز، لو كورون ما جاز. لو كورون جاز سي 1، لو كورون ما جاز سي 0. دونك سي لا سول le seul langage اللي يفهمو l'ordinateur. مي اسك نقدروا نديفلوبيو بالبينار 1 0؟ بون لا ريبونس اون كيلك سورت سي وي، نقدروا نديفلوبيو بالبينار 1 0. مي يا ان غران طرافاي تما باش دير حاجه صغيره راك رايح تهبل معاها. دونك جاو دي زيكيب، جات توت اون كوميونيتي créer ce qu'on appelle des langages haut niveau. Les langages à haut niveau chez Dero, et c'est des langages qui se rapprochent du langage humain. L'ordinateur. Après l'ordinateur, il s'occupe. Avec le langage qui se rapproche du langage humain, il rejoint binaire, باش يفهموا le PC. Donc comment ça se passe réellement l'opération هذه؟ هاي le monsieur c'est un développeur. Le développeur يكتب un programme. Just qu'on appelle le compilateur. Donc نلحقوا من بعد نافونسيو شويه نشوفوا سي كوا un compilateur بالديتاي واش يدير واش ما يديرش. Le compilateur هذا واش يدير؟ يترادوي البروغرام اللي يكتبوا l'être humain en langage binaire. Le PC il comprend le langage binaire يعطينا un résultat. دونك سي كوم سي ايماجينيوها راح تفواياجي لبلاد ولا عايش مع ناس ما تفهمش لا لونغ تاعهم، جات اون بيرسون دير لك لا تراديكسيون لا ميم شوز. ان ديفلوبور يحكيها افيك لورديناتور، كاين اون اوتر اونتيتي اللي دير لا تراديكسيون. دونك لا بروغراماسيون كاع الي بازي سور سا. اسكو فوز افي دي كيسيون؟ دونك هذه سي لا باز اللي نديمارو منها. سي فو نافي با كيسيون على بالكم اللي حنتعلموا ان لونغاج كيما قلنا كي سا لابروش دو لونغاج هيومان، بعد نديرو تراديكسيون بينات سي بي سي اللي نديرو نافيشيو ان ريزولتا. وشنو هما لي برينسيبو تيب دو بروغراماسيون اللي كاينين؟ ستادير نعطيكم ان اكزومبل نعرفو كاع هذاك انوتر اكس. هذاك سي لاكس تاع باراديم دو بروغراماسيون. كنقولوا سي كوا لي باراديم دو بروغراماسيون كي اكزيست لا وي عندك الحق. كاين اورينتي اوبجي، كاين بروسيدورال، كاين فونكسيونال.
مي دون مانيير جينيرال بور لي بيرسون اللي ما يعرفش كاع لا بروغراماسيون. نتوما كي الحاجه الاولى كي ديسيديتو تتعلموا لا بروغراماسيون وشنو الحاجه الاولى اللي خممتوا فيها؟ نعم اكزاكتومون. دونك فوالا كيما قالت سميه دونك عندنا ويب سي ان تيب دو بروغراماسيون. بروغراماسيون ويب راح نشوفوها ان شاء الله في لا فورماسيون. عندنا موبيل تو طابي، عندنا ديسكتوب وي، وعندنا اندستريال. Alors, les principaux types de programmation qui existent et les plus reconnus, on a la programmation desktop, la programmation mobile et la programmation industrielle et la programmation web. Donc, pour une programmation desktop, c'est quoi? Oui, tout simplement, c'est les applications qui sont sur un PC, un laptop, un ordinateur de bureau. Pour la programmation mobile, c'est la programmation et le développement des applications mobiles. Pour la programmation industrielle, c'est quoi? Les machines. Donc, c'est tout ce qui est machine, tout ce qui est électronique, pilotage automatique, etc. Donc, ça rentre dans la programmation industrielle. Je connais une idée à un des types de programmation. Par exemple, nous la programmation desktop ou la programmation mobile. Comme a dit M. Yanis, je suis développeur mobile. Où je t'arrive à développement mobile ou la fait c'est quoi? La différence déjà bien avec le web, c'est mobile. Un seul paquet. L'extension de c'est APK. Chez qui m'a le web, avec plusieurs langages en même temps, plusieurs langages, je développe un seul site web. Donc la première remarque qui est Yanis, c'est que le développement mobile, c'est un langage واحد. Par contre, le développement web, on a plusieurs langages لازم نستعملهم. Donc c'est une première remarque, elle est juste. Généralement, la programmation desktop. نحتاجو ماشي نحتاجو باللونغاج واحد نقدروا نديرو توت اون ابليكاسيون ديسكتوب. مثال جافا تقدر به دير توت اون ابليكاسيون ديسكتوب. pour créer une application mobile la même chose. نقدروا بلونغاج واحد كيما دوكا كاين دارت ولا فلاتر ولا جافا ولا كوتلين ولا ان لونغاج نقدروا نديرو به اون ابليكاسيون موبيل. la même chose pour la programmation industrielle. Par contre, pour le développement web, généralement, on est obligé d'utiliser plusieurs langages. Actuellement, récemment, il y a des techniques باش بلونغاج واحد تخدم به. شكون عنده يدير شنو هذا اللونغاج اللي نقدروا نخدموا به الويب كاع؟ Langage cross-platform. Pas vraiment cross-platform, mais un seul langage تخدم به back-end, front-end, كلش. WordPress. ماشي WordPress, non, comme un langage. WordPress, c'est JavaScript. Voilà, c'est pas un langage. JavaScript, exactement. Donc, JavaScript, nous pouvons faire front, back, etc. Sinon, à part ça, on est obligé d'utiliser plusieurs langages de développement web. Est-ce que l'utilisation de plusieurs langages, c'est un avantage ou c'est un inconvénient pour nous? Pour les développeurs? Pour moi, c'est un avantage. C'est un avantage, chef. Pour les développeurs, aujourd'hui, tu as plusieurs langages. Mais après, l'objectif, c'est de créer des applications web, des plateformes web. بالك هي نورمالمون تكون تعرف بليزيور لونغاج كاين دي كود ولا تريد تفهم بزاف هذاك غنسالنا لونغاج اللي سهل على لونغاج اللي قبل سي كوم سا وي c'est un avantage, مش obligé عليك تتعلم كامل اللغات، فقط نحب نخدمو غير في المونتان في الباك اند. Donc d'abord côté spécialisation كما قالت سمية عندنا كوتي سبيسياليزاسيون. وشنو هو كوتي سبيسياليزاسيون؟ يقدر واحد حاب يسبيسياليزي غير في الفرونت اند، واحد سبيسياليزي في الباك اند. دونك هنا نقدروا اون بو كونستروير توت اون ايكيب. كاين واحد كي سبيسياليزي فرونت
يسكونسونطر غير في الفرونت يعطينا فرونت اند طوب. كاين لي بيرسون كيسكونسونطر غير في الباك اند يعطينا ان كود باك اند كلين يريسبكتي كاع لي نورم يريسبكتي لي سوليد اكسيتيرا. دونك هنا اونتر بارونتيز حكيت قلت انا كلمه هنايا يريسبكتي لي نورم. دونك il faut savoir que l'objectif de la formation ماشي غير تتعلم ديفلوبي ولا تتعلم بروغرامي باسكو فرانشمون تتعلم بروغرامي ولا تتعلم ديفلوبي تقدر تروح سير يوتيوب سير انترنت تشيرشي تخدم حاجه تمشي سا مارش اوكي. مي كاين دي برانسيب ودي نورم اللي لو كان ما تريسبكتيهمش في لو كود تاعك لو كان يكبر لو بروجي ما تقدر ني تموديفي فيه ني تاجوتي لي فونكسيوناليتي ني ان سارتان مومون تبلوكي. علاش؟ باسكو لا باز اللي ديماريت بها ان ني با كوريكت. دونك جانسيست بزاف على لي نورم هادوما راح نشوفوهم او كور د لا فورماسيون كاع ان شاء الله لازم تسويهم. دونك لا بروميير ديفيرونس كيما قلنا اونتر ديفلوبمون ويب اي لي زوطر تيب تاع ديفلوبمون سي كو هادو نقدرو نديروهم بان سول لونغاج هذا بليزيور لونغاج. بروميير افونتاج تاع بليزيور لونغاج كيما قالت سمية سي لا سبيسياليزاسيون. دوزيام افونتاج يعطيك ان سارتان اركيتكتور مليحه للكود تاعك. واش معناتها اركيتكتور مليحه؟ لي باج فرونت وحدهم le style et le design وحده tout ce qui est base de données tout ce qui est traitement وحده. donc si jamais صرا لك un problème تروح directement l'emplacement هذاك اللي فيه le problème وتريد. نديركم un exemple صار لك un problème في الديزاين كي تكون تخدم بالديفلوبمون ويب سيتادير راك تخدم فرونت اند وحده وباك اند وحده. فرونت اند الكود تاعو اللي سيباري تروح ديريكتومون ابارتي تاع الفرونت اند هذه وتبدل الديزاين. صار لك بروبليم في لي تريتمون تروح ديريكتومون الباك اند وين راهي لي روب ولا وين راه البوب وتريدير. دونك هذا ثاني سي ان افونتاج كاين لي سيباري اكزاكتومون. دونك تي اوبليجي تسيباري اكزاكتومون. كاين دي جون اللي تلقاهم كاين دي ديفلوبور اللي تلقاه يفي انا جليس دو بريكولاج يخلط الفرونت مع الباك مع تصرا خلطه كبيره. دونك هذه سي با سي اون موفاز براتيك سورتو الا حاب تخدم نفس العمليه هاي. دونك كيما قلنا كي سيباريو كل حاجه وحدها راح تكون عندنا اون مانتونونس ريدويت. واش معناتها اون مانتونونس ريدويت؟ نهار نروحو نديرو لا مانتونونس تاع لي زابليكاسيون تاعنا ماش حتدي لنا بزاف وقت. هذه الاولى. الدوزيام ايفولوتيفيتي ايزي دي زابليكاسيون. واش معناتها ايفولوتيفيتي ايزي دي زابليكاسيون؟ تقدر تاجوتي لي فونكسيوناليتي سورتو دوك نلحقو لا بارتي باترن ديزاين لا بارتي بلوتو لي نورم تاع لا بروغراماسيون. راح نشوفو واحد لا نورم اللي اسمها اوبن كلوز برينسيبل. هذا سي كوم ان كادو خلوه في راسكم اللي يقدر يريشيرشي عليه يريشيرشي كاين نلحقولو راكو رايحين ديكوفرير سي كوا لو كادو هذا بارمي لي برينسيپ تاع لا بروغراماسيون. كاين ثاني ان بوان تري امبورطون اللي هو لا كومباتيبيليتي افيك ديفيرون سيستيم ديكسبلواتاسيون. يجيك ان بروجي جيستيون تاع اون اونتربريز. دونك جينيرالمون جيستيون تاع اون اونتربريز لا ماجوريتي تاع لي ديفلوبور يقول لك نروح نخدمو اون ابليكاسيون ديسكتوب. واش معناتها اون ابليكاسيون ديسكتوب؟ اون ابليكاسيون اللي تمشي في بيسي ولا تمشي في لابتوب. يديفلوبي توز لابليكاسيون يروح ينستاليها في البيسي تاع لونتربريز. ديجا هنا كاين بروبليم لازم يكون كي ديفلوبا لابليكاسيون وين تستاها لي ماشين كاع تاع لونتربريز عندهم نفس السيستيم ديكسبلواتاسيون. معناتها لازم يكون كاع فيهم ويندوز ولا كاع فيهم ابري دون زون اونتربريز تلقى واحد يخدم ماك واحد يخدم ويندوز واحد يخدم لينكس واحد عنده ان بي سي قديم واحد بي سي جديد. كل واحد كيفاش تقدر تطيح في ان جيرون اللي يقول لك نو مادام هي لابليكاسيون انا هادي ميم في الطابلات نيتيليزيها. دونك هنا سي ان بروبليم سي ان انكونفينيون. دونك اكطوالمون ميم يجيك ان بروجي تاع جيستيون تاع اون اونتربريز ولا سكون ابل لي زو ار بي او ليو تروح تخدمو بلي تكنولوجي ديراكت باغ اكزومبل بور دير سيكتور دي بريفيرونس تخدمو. كي تخدمو ويب تحطو دون ان سيرفور نلحقو لا بارتي سيرفور نشوف واش كونفيغيري واحد ونديبلوي في لابليكاسيون تاعنا.
et tout le monde dans l'entreprise ياكسيدي لا بلاتفورم هذه كيل كو سوا لي سيستيم ديكسبلوطاسيون تاعو كيل كو سوا لا ماشين اللي عنده كيل كو سوا اللي عنده تليفون ولا لابتوب ولا بيسي ولا كوا كو سوا دونك فوالا دونك هذا سي ان بوين تري تري زامبورطون. كاش ما عندكم دي كيستيون بارابول هاد لابارتي؟ كاش واحد ما فهمش حاجه كاش دونك سي سي بون اون باس ا اوتر شوز. سما دوكا كي يجيك ان بروجي تخدمو كيفاش راك تخدمو دوكا دو بريفيرونس بدو اكزاكتومون. ابخي كاين ان بوين تاني تري امبورطون لي تكنولوجي ويب اس نقدروا نخدمو موبيل نقدروا نخدمو ديسكتوب تو طافي نديرو دون ان سيرفر الناس ياكسيدي يسيدي اس نقدروا نخدمو موبيل. جو بونس كو سي وعلاش؟ واش في بلاتفورم بون مام الموبيل تقدر تاكسيدي تو طافي مي نروحو بلو لوان اون ابليكاسيون تتانستالا في الموبيل ابليكاسيون با با دو تاكسيدي بان براوزر فوالا نديرو ويب فيو اكزاكتومون كيما قال امين قال لك نديرو ويب فيو. دونك لي ويب فيو سي كوا هادوما دونك تخدم لابليكاسيون تاعك كومبلي ويب لو كود هذا ترجعو ابليكا باش يتقرا دون ان تيليفون موبيل اندرويد ومن بعد يافيشي لنا ويب فيو. ويب فيو سي كوا سي ان براوزر ما يبانش ما تقدرش تحط فيه يتفتح كوم ابليكاسيون يافيشي لك لي ريزولتا تاع لو كود ويب تاعك. هذه دو est-ce qu'on peut développer une application mobile, je parle de grande application, pas de petits jeux sans utiliser le web? Non, لازم le backend. كيما قال سيدي احمد لازم le backend. Le backend c'est quoi? Donc عندنا une application mobile. réellement شنو نشوفوا في الموبيل c'est juste une interface graphique, c'est du design. Après هذيك l'application mobile دير une requête ولا une demande للسيرفر في الويب والويب يرجع لها اون ريبونس. نعطيكم ان اكزومبل باش بوغ اكليرسير لي شويه. دونك عندك نحكموا لو سيت لو بلو كوني الناس كاع كيدير فيسبوك تجي تاجوتي ان بوست تروح تكتب في لابليكاسيون تاعك لو بوست واش فيه تكليكي اونطري ولا بوبليي لو بوست. انت واش راك تشوف في لابليكاسيون سي دو ديزاين هذا كي تكليكي بوبليي واش يصرا من الفرونت هذا ولا من الديزاين هذا لي زانفورماسيون اللي كتبتهم تاع لو بوست تاعك يروحوا للسيرفر ومن بعد في السيرفر باش نخبيوهم ونقدروا نريكيبيريوهم وكاع لازم لنا ان لونغاج ويب. هذاك اللونغاج ويب نقراو به نحكموا لو بوست هذاك اللي لحق نخبيوه كيلكو بار واحد لابارتي اللي من بعد نشوفوها باش من بعد نعاودو نريكيبيريه نافيشيوها لدوطر زوتيليزاتور ولا تو ديبون دو لا بلاتفورم اللي رانا نخدمو فيها. توجور انتراسات بارابور سي سيرمون كنا كنديرو اون ابليكاسيون لازم نغاديو ليستوريك لازم نغاديو لا تراسابيلتي. هذا سي ان بوين امبورطون كي نافونسيو في لا فورماسيون ان شاء الله نشوفوه بليزون. دونك نتوما جيتو تخدمو لا فورماسيون ديفلوبمون ويب كاع كي جيتو انسكريتو بوزيتو لا كيستيون كاين تروا نيفو كاين فرونت كاين باك وشنو هذا الفرونت وشنو الباك. دونك بور فو فرونت اند سي كوا باك اند سي كوا واجهه فرونت واجهه c'est pas l'arrière-plan, mais c'est tout ce qui est traitement, sécurité, base de données, etc. Donc, on détaille ou on détaille. Bon, le développement web, il va qu'on dans deux parties. On a la partie front-end, la partie back-end. Jack, un site, une plateforme, الحاجه الاولى اللي كنحددها تخدم لو ديزاين ولا الواجهه هذيك اللي نشوفوها. دونك باش نخدمو الديزاين هذا ولا الواجهه عندنا بزاف ديال لونغاج تاع فرونت لازم نعرفوهم. دونك كيما قلنا ما نقدروش نخدمو ديفلوبمون ويب بلا ما نعرفو اش تي ام. دونك قلنا اش تي ام سي تري امبورطون سي لا باس حاجه اللي ديماري منها وبزاف ساهل ثاني. كاش واحد عنده اون ايدي اش تي ام هذا سي كوا
C'est le squelette le site web. Exactement, c'est tout à fait. C'est le squelette du site web. واش تقصد بالسكيلت؟ pour les gens اللي jamais شافوا الديفلوبمون ما على بالهمش كي نقولوا سكيلت وشنو هي. دونك هنا on prend l'exemple تاع امازون. دونك il faut savoir ملي كي تروح تخدم ان سيت ويب شغل راك تبني حاجه. فوالا. دونك لو ماسون كي يجي يبني الحاجه الاولى اللي يديرها وشنو هي؟ عندك الكاركاسه يبني لا كاركاسه تروح تمشي في الطريق تلقى كلش حمر دو كاركاسه. دونك هذيك سي لا كاركاسه. كي تجي تخدم ان سيت ويب الحاجه الاولى اللي يديروها سي لا كاركاسه اش تي ام اس. دونك الكاركاسه هذه باش نخدموها في البنيان سي نشوفوا كلش حمر يدو سيمان بيطون. في الديفلوبمون رايحين نشوفوه ان سيت نوار سير بلون كلش ابيض لي تكست ما فيش. هذه هي الكاركاسه تاع لو سيت تاعنا. سي بون طلعنا الكاركاسه. واش لازم نديرو موراها؟ لازم تبدا تلبس وتبدا الصبيغه وتبدا الباب كبيره صغيره اكسيتيرا. دونك هذيك الشباع ديزاين وكاع السياسات. بنينا الكاركاسه تاع السيت راهو نوار سير بلون. هوب ديروا له شويه سياسات كيفاش يتابليكا لي كولور لي طاي لا تيبوغرافي. دونك كيما كي تكون تبني كيما قلنا تبني كاركاسه ومن بعد تبدا صبيغه البيبان تاع حاجات كبيره تاع صغيره اكسيتيرا. خلاص السيت راهو واجد. الكاركاسه بنيناها زدنا صبيغه كلش شونفين. بون كاين بزاف ناس اللي يحبسونا يقولك انا سيب هكا تكفي. دوكا الموند راهو يافونسي. الناس ما ولاتش دير طاقه كيما دابا بكري. دوكا الطاقه بدات تفتح بالتيليكوم بالباب بالتيليكوم تشعل الضوء اوتوماتيزي اكزاكتومون. هنايا واش معناتها كي نقولوا تفتح طاقه بالتيليكوم؟ في لا بروغراماسيون هذا يقولوا ان ايفالمون. لو كان نعاودو نقولوا لا بروغراماسيون عندك ان سيت ويب ماذا بك كي تكليكي ان بوطون تصرى حاجه. لو كان نقولوا تكليكي ان بوطون تصرى حاجه هذه سي لا بروغراماسيون ايفالمون مزيان. لا بروغراماسيون ايفالمون سو لا بروغراماسيون تاع لي ايفالمون سي يوتيليزون جافا سكريبت. دونك اون رياليتي ماشي غير تكليكي بوطون تصرى حاجه تكليكي بوطون تصرى حاجه تبني لا سوري منا يصرى ان ايفالمون اكسيتيرا. دونك هادو كاع راح نشوفوهم في la partie JavaScript. Je vous conseille pour un développeur اللي حاب يسبيسياليزي في الفرونت اند لازم تكون عنده une petite idée على فوتوشوب. وعلاش؟ باسكو حنا كي نخدمو الديزاين تاع لو سيت تاعنا جينيرالمون حنا نسيريو دي زيماج. بالك ليماج هذيك لا طاي تاعها ماهيش بلاص ماهيش مسقمه. بالك حبينا نزيدو لها ان فيلتر ولا دونك ملي تكون عندكم une petite connaissance على فوتوشوب. ماشي لازم تكون ان اكسبيرت ميتريزي mais au moins des choses des trucs تاع لا باس. دونك خلاص درنا كاركاسه صبرنا لو سيت تاعنا درنا لي زيفالمون كي نكليك على هاد البوطون ها واش يصرى اكسيتيرا. هنا كملنا لا بارتي فرونت اند اللي رايحين نشوفوها ان شاء الله لو نيفو 1. نروحو في نوطة بارتي اللي هي باكاند. شكون على بالو هذا الباكاند وشنو؟ باش تجي والدوني تاع سي l'environnement de traitement. اكزاكتومون سي تراتمون. واش تقصد بتراتمون؟ الناس اللي ما على بالهاش هذا تراتمون sauvegarder تنسيري ou bien modifier les données. تنسيري موديفي لي دوني سي اكزاكتومون سا. مي بور سامبليفي لا شوز حنا نخدمو نقولو بين بلاتفورم. لا بلاتفورم هادو حابين نحطو فيها دي برودوي. دونك لو برودوي هذاك عندنا انترفاس ديزاين كيفاش يطافيشا وكاع خدمناه بالفرونت اند. زعما دابا كي نسيزيو لي زانفورماسيون تاع البرودوي نكليكيو اوكي هادوك لي برودوي راح يتخباو كيلكو بار باش كي نحتاجوهم نروحو نجيبوهم ونافيشيوهم ليوتيليزاتور. دونك هادي هي تاع يتخباو كيلكو بار. هنا اون بار دو سكون ابل لي باز دو دون. تسمى الباكاج هو سيستم اورغانيزاسيون اورغانيزي فيها شويه اورغانيزاسيون. دونك كي نقولو نخبو حاجه نريكوبيريوها توجور مخك كيروح باز دو دوني. اون باز دو دوني بور فو سي كوا؟ On sauvegarde, on peut dire qu'on sauvegarde les données تاعنا. نعطيكم ان اكزومبل سامبل على بالي كاع تعرفوه
كاع تعرفوا اكسل. اكسل جينيرالمون نفتحوا ان فيشي نحطوا فيه لي دون نون برينون اكسيتيرا ولا سا ديبون لي زانفورماسيون اللي نحتاجوهم. دوك هنا واش درنا خبينا لي دوني كالكو بار. ان فيشي اكسل peut être considéré comme une base de données, sauf que pour un niveau bien élevé ماشي حنخدموا باز دو دوني اكسل. كاين دي سيستم سبيسيال اللي يجيو لنا لي باز دو دوني يسمولهم لي سيستم دو جيستيون دو باز دو دوني سي لي اس جي بي دي. اكزاكتومون عندنا بليزيور تيب اس جي بي دي راح نشوفوا كيفاش نيتيليزيوهم، نشوفوا كيفاش نخبوا لي دوني، كيفاش نريكوبيريهم اكسيتيرا. صح سي بون باكا عرفنا وين نخبيو لي دوني، كيفاش نخبوهم، كيفاش نريكوبيريهم. اسك سي سوفي اسك هذا يكفي باش صح راك تقول باللي وي سي سوفي. لازم لا سيكوريتي يعني الحاجه الاولى لازم منا عفسه هي اللي تكومونيكي مع لا باز دو دوني، تروح لا باز دو دوني تجيب لي دوني وتعطيهم للفرونت. دونك هنا اون بار دو لونغاج دو بروغراماسيون باكاند، لازم لنا ان لونغاج دو بروغراماسيون باكاند. لونغاج دو بروغراماسيون باكاند يتيكزيكوتا في السيرفر. الفرونت ان كي نكليكيو على بوطون الفرونت ان يروح يقول للباكاند يا الباكاند جيب لي هذا البرودوي اللي نحتاجه. لونغاج دو بروغراماسيون باكاند كاين بزاف راح نشوفو بي اش بي، يروح للباز دو دوني يجيب لنا لا دوني اللي سحقيناها يعاود يبدلها للفرونت ان باش الفرونت ان يافيشيها. دونك في لونغاج دو بروغراماسيون باكاند عندنا بزاف، عندنا بي اش بي، عندنا بايثون، نخدمو بالجافا سكريبت، كاين بليزيور لونغ. كاين ديبا يشوفو اونتر لي ديفلوبور يقول لك هذا اللونغاج خير من هذا وهذا خير من هذا وهذا خير من هذا اكسيتيرا. دونك هادي سي اون ايرور اون طونك ديفلوبور مازال تخمو بهذا مانيير، مكاش لونغاج خير من لونغاج. شاك لونغاج لي زافونتاج تاعو و لي زانكونفينيون تاعو. لازم كي يجيك ان بروجي تشوفوا شنو هو لو بوزوان اللي راهم دوموندي وتخير لو لونغاج على حساب لو بوزوان هذاك. نعطيك بعض اكزومبل. جاتكم اون ابليكاسيون ولا عفسه اللي فيها بزاف ديال الانتيليجونس ارتيفيسيال تريتمون ديماج اكسيتيرا، باينه ما تحتاج تخدمها بي اش بي ني با في بور سا. باغ كونطخ تجيك اون ابليكاسيون جيستيون فيها اون اركيتكتور اورينتي اوبجي كبيره وكاع، تروح انت تفسد تروح تخدم بيطون ويتولي لي اوسي بيرفورمون في لي ريسورس وكاع، وما فيش اون اركيتكتور بيان اورغانيزي. ان بروجي عندهم داركتيكتور، ان بروجي عندهم داركتيكتور كيما نقولوا ان او ار بي. Un ERP c'est quoi? C'est gestion d'entreprise, avec gestion commerciale, gestion des finances, gestion des départements, fait bzaf de fonctionnalités. Mais en réalité, les fonctionnalités هادو بزاف يدوموندي في ressources. تما عندك تروح تريكيبيري حاجة تافيشيها، تريكيبيري جو سي با لي بون كومون تافيشيهم، تريكيبيري لي فاكتور تافي. ما فيش ان تريتمون ديما ولا قال حاجة انتيليجونس ارتيفيسيال. هنا لا ميور تكنولوجي سي بي اش. عندك باغ اكزومبل ان تريتمون اللي فيه ان لوجيسيال اللي فيه بزاف دو باراليزم. يقولوا باراليزم عندك بزاف دي تريتمون تيكزيكوتاهم باراليل. نعطيك ان اكزومبل ان جو فيديو. ان جو فيديو فيه بزاف باراليزم. علاش؟ لو جوور راهو يلعب اون ميم طون كاين لو سكور اللي راهو يتحسب اون ميم طون كاين ان اوتر جوور هنا فيه بزاف باراليزم. هنا دو بريفيرونس نروحو جافا سكريبت. دونك شاك لونغاج فاش il est vrai. Ça. C'est bon. عندنا السيستم جيستيون باز دو دوني تاعنا نخبو فيه لي دوني. عندنا ان لونغاج باكاند يروح يجيب لي دوني من باز دو دوني ويدير تو سكي تريتمون. كيقولوا تو سكي تريتمون نعطيكم عليه. حنا في الباز دو دوني نقولوا رانا مخبيين مخبيين لي دوني تاع كاع لي فاكتور تاع لاني 2020. حابين لي دوني هادو نديرو باغ اكزومبل لا سوم تاع كاع لي بون كومون.
دونك هنا لازمنا نستعملوا ان لونغاج باكاند نجيبو شحال فيه شاك بون كوموند نديرو لاسون تاعهم دونك لو تريتمون هذا نقدروا نديروه ان لونغاج باك عندنا ان لونغاج عندنا وين نخبو لي دوني ريكوبيريهم عندنا ستاندرد دي دوني عندنا كاع لو فرونت اند اسك هذا سوفيزون باه نديرو اون بلاتفورم ويب كيما قالوا على سيكوريزاسيون بون لا سيكوريتي نقدروا نخدموها بالبي اش بي ولا باللونغاج تسمى حنا اون سوكيب تو سكي سيكوريتي شاك فايل نريغليوها اكسيتيرا اسك سي سوفي pour avoir une plateforme معناتها هذيك اللي باجو هي سيفيزون صح يشدنا الوقت اكزاكتومون دونك كيما قال الاسلام سي سوفيزون نقدروا نحبسوا هنا نديرو تو اون بلاتفورم ويب جينيرالمون ان ديفلوبور كي يخدم يجوه بزاف لي بروجي يخدم عنده دي ديدلاين نزير فيهم دونك هنا اون في ابل او فريمورك لي فريمورك لوتيليتي تاعهم سي ديفلوبي بلو سامبلومون اي بلو رابيدمون كي نقولوا بلو سامبلومون اي بلو رابيدمون كاين دي جون يبوزو لا كيسيون كيفاش هادي بلو سامبلومون بلو رابيدمون نعطيكم ان اكزومبل شغل دي بلوغينز كيما سي ان انسومبل دو بلوغينز ولا دو باكيج اكزاكتومون نديركم ان اكزومبل شاك بلاتفورم جو تخدموها فيها اون اوثنتيفيكاسيون زعما شفت بلاتفورم ما فيهاش كري ان كونت سيكونيتي قلنا لوثنتيفيكاسيون كان نخدموها من الزيرو اون يوتيليزون بي اش بي وتكون تريسبكتي كاع لي نورم وتكون فيها كاع لي فونكسيوناليتي كي نقولوا كاع لي فونكسيوناليتي باغ اكزومبل سو سوفونير دو موا مود باس اوبليي اكسيتيرا وشنو هذا بالكاميرا لا يا ودي وحباس عملت لي حسب قلنا لوطونتيك في الخارج نخرج كوبي هذا دونك قلنا لوطونتيفيكاسيون لو كان نخدموها من الزيرو اون يوتيليزون ان لونغاج كيما بي اش بي وتكون تريسبكتي لي نورم وفيها كاع لي فونكسيوناليتي اللي نسحقوهم تيل كو سو سوفونير دو موا تيل كو مود باس اوبليي يبعث ليه ماي يعاود يرجع ما فيهاش لي فايت سيكوريتي اكسيتيرا سا فا بروند دو طون يقدر تلقى ان ديفلوبر اكسبيريمونتي كي فا بروندر 2 3 جور غير باش يخدمها كومبلي وفي لي نورمال كاع بون او ليو دو بيردر لو طون هذا ندير ان بيتي اكزومبل اون يوتيليزون ان فريمورك كيما لارافيل سا فا بروندر 3 سكوند تخدمها كومبلي وسيكيريزيها وكلش تكتب بي اش بي ارتيزان ميك اوت ان كوموند راح نشوفو سي كوا لي كوموند هاذوما او لوثنتيفيكاسيون كاع تكون مخدومه نبدلو لها غير الديزاين على حساب واش رانا حاجه زيد دوزيام بوان سي كي نخدمو ان بروجي لازم اون اركيتكتور تاع الكود واش معناتها اون اركيتكتور تاع الكود ما نروحوش نكتبو الكود تاعنا كاع في باجا وحده وخالطه وكلش كاين شاك بارتي تاع كود وين تكتب دونك اون يوتيليزون ان فريمورك راح يوبليجينا شاك بارتي تاع كود نكتبوها في بلاصه ما نديروش خالطه وكلش في باج واحده هو اللي اورغانيزي اكزاكتومون سي يعاوننا في كوتي اورغانيزاسيون يعاوننا في باترن ديزاين يعاوننا بون كون سي لا بروميير سيون ما نقدرش ندخل بيان في لي ديتاي باسكو على بالي ماكش نفهمو حتى نلحقو شاك بوان نديطايوه واحد بواحد داكور عندكم دي كاستيون فهمتوا شنو هو الفرونت وشنو هو الباك واش راح نديرو بلي لونغاج تاع الفرونت كل واحد واش يدير لي لونغاج تاع الباك كل واحد واش يدير طيب يا سي سي بون دوكا ناتاكيو لو بروميير لونغاج اللي هو لو لونغاج HTML